أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر فيعذبه العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم إن إلينا إن علينا حسابهم صدق